مرفوعة، سوريا يلي عالحرية بتوعى، الكرامة العقد الحرية اسوارة، خبطة آدمكن عالأرض هدارة، انتو الأحبة وانتو الصدارة. طالع عشهب النار مهرك طالع، والبرج بالزين الغريب والع، طالع عشهب النار مهرك طالع، والبرج بالزين الغريب والع، ضحكتها الغوطة وحلية المطالع، انتو القصيدة من كبارة لصغارة، هبطة آدمكن عالأرض هدارة، انتو الأحبة وانتو الصدارة. وبوابك مشرعة والعز راعيك. والله نحن اليوم طلعنا مشان نأكد للمجاهدين اللي راضين على ثغور دمشق انه نحن معكم، ونحن قلبا وقالبا معكم، ونحن بنقول لثوار ادلب اللي كل العالم 3/4 ثوار ادلب صاروا بادلب، هلا ثوار سوريا 3/4 صاروا بادلب، ايه رح تفزوا معنا؟ هي سوريا كلها فزت، ما ضل شيء نحن نخسره، نحن هجرنا دمرنا ما خلانا شيء نخسره، عاد شو صفيان عنا نحن؟ خلينا نفز فزه واحدة وايد واحدة نقتحم دمشق باذن الله تعالى، ونحن ان شاء الله لنأرجي العالم كلياته، ونحن عم نستنى اهل دمشق، عم نستنى اهل دمشق يفزوا معنا، انتم من ورائنا ونحن من امامكم باذن الله، لنزيل الظلم عنكم ونرفع الجوع ونرفع الاذى ونرفع الهيه ونفتح دمشق باذن الله فاتحين. والسلام عليكم. ولن ترغب بالمشاركة في هذه المعركة المصيرية تضعها أمام مسؤولياتها، والفصائل التي ترغب بالمشاركة وتسعى جاهدة لذلك، نحمل من يمنع هذه الفصائل المشاركة مسؤولية أمور الغوطة. تكبير. طارة هبطة آدمكن على الأرض هدارة، انتو الأحبة وإلكن الصدارة. خبطة آدمكن على الأرض هدارة، انتو الأحبة وإلكن الصدارة. عينك يا شام لندوس الأسد وندعس على النظام.